عبد الحليم حافظ، الفنان اللي غير مسار الأغنية الشرقية في مصر. بحياتك يا ولدي امرأة عيناها سبحان المعبود، فمر مرسوم كالعنقود، ضحكتها أنغام وورود. وفي قمة مجد أم كلثوم وعبد الوهاب وفريد الأطرش خرج يغني في لون جديد أخف وأبسط، لكنه بعد الرفض نال حب المصريين والعرب الكل. سنين وانا رايح شروحك عايز اعرف بس طريقه منين. تولد يتيم وعاش حالة الوحدة هذه حياته الكل، اللي ما كان فيها كان فنه اللي أسعد به الكثيرين، لكنه كان ديما يعكس هالحزن والشجن. عايشين سنين أحلام دايبين في أحلى كلام، لا عرفنا لحظة ندم ولا خوف ولا خوف من الأيام. المرض ما عطاهش فرصة. الحمد لله. وانا طبعا انا جاي من باريس وطمنت على صحتي، لكن لازم ارجع ان شاء الله في اواخر سبتمبر علشان عندي عمليات. حياته ما كانتش طويلة وغادرنا في 30 مارس 1977 في عمر 47. بعد ما خلالنا أغاني نسمعوها لليوم وكل يوم، يسمعها المصري والتونسي، الصغير والكبير، الفنان والسياسي، السياسي اللي هو زاد ينجم يكون فنان ويهدي لحكومته غناية. أغنية عبد الحليم اللي تقول يا عيوني، هذه ديما نذكرها وقت اللي حكومة تقع مشكلة الحكومة، نذكرها نقول عدوا باش يخرجونا توا عيوني يا عيوني يا عيوني يا عيوني، ايه جرالك فين انت وبتعمل ايه؟ ما تقوليش نغني خاطر صوتي مش باهي، صوتي مش مشهور، ماهوش اختصاص. الأغنية اللي هديها الحكومة لا تكذبي. لا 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 تكذبي، إني رأيتكما معا ودع البكاء فقد كرهت الأدمع. نهدي لهم مقطع من قارئة الفنجان لعبد الحليم، مقطع تو يرجعوا له تو يلقوه. لكن سماءك ممطرة وطريقك مسدود مسدود. ريت بعدنا ولا أهواك وأتمنى لو أنساك، لا ما نهواكش. نار. جبار اي والله، جبار والله بالحق، جبار ايوه، أغنية جبار خاطر هما داخلينها فهمت. حلو والله. لو جبار مشينا في جبارة. في أسوته أي دمعة حزن لا لا، وأنا نقولها للشعب التونسي، أي دمعة حزن لا، وأي دمعة حزن لا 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 لا، أي جرح في قلبي لا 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 لا، أي لحظة حيرة لا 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 لا، حتى نار الغيرة